السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جيتكم بوصفه لي تارتولات خفافه ظرافه بنان، وفي نفس الوقت ما نحكي لكمش على البنه اللي فيها وولت بالرد على القلب بارد. الله يبارك مع فصل الصيف هذا ما يليق لنا. حبيبتي ما تنسوش اشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس وجامل الفيديو فضلا وليس امرا. يلا نروحوا مباشره للمقادير وطريقه التحضير. حبيبتي هذه تارتولات اليوم اللي راح نقول لكم عليهم. انا معتمده هذه الوصفه للخدمه او لي كوموند. اللي حبيتي تديها كمشروع تبعي هذه الطريقه، زيدي غير في الكونتيتي برك. وفي اخر الفيديو نقول لك شحال راهي دايره للحبه وطريقه تزيينها ايضا. وطريقه تزيينها بطبيعه الحال تكون موسميه كما قلت لكم، الفاكهه تكون في ذاك الموسم تاعها ديروها وخدموا بها. ثاني حاجه حبيباتي هذه الوصفه اللي نعطيها لكم تقدري تخدميها فارغه، دوك اللي تقتلوا تخدميهم فارغين وتبيعيهم في لي بواط. ثاني حاجة تقدري تعمريهم بالكريمة هذه وتخدميهم مع المقاهي أو محلات اللي يبيعوا الحلويات، ولا تخدمي بهم لي كوموند مع المناسبات والأعراس. تكون اقتصادية بطبيعة الحال. دايما نعطيكم الوصفة الاقتصادية اللي أنا راني نستعملها ولا أنا نخدم بها، ولو كان راني عرفتها بلي ماهيش بنينة ولا ما تمشيش ما نمدها لكمش وما نمدهاش الانسان يحوس يسترزق على روحه. ان شاء الله يرزق الجميع وربي يفرح الجميع. ويلا نروحوا مباشره للمقادير. بسم الله. حطيت في كاسرونه 2 كيسان تاع الحليب، 5 مغارف تاع المايزينا، 5 مغارف تاع السكر وشويه تاع لافاني. خلطت الكل جيدا حتى ذاب لي هذاك السكر وديك المايزينا ايضا ذابت. حطيتها فوق النار على النار قليله، بقيت نخلط فيها نخلطها في الكريمه، ما نحبسوش التحراك حتى تثقل لنا الكريمه تاعنا. وكي تشيبي الكريمه ثقالت ما تنحيهاش مباشره من فوق الفرن، رفدي الكسرونه تاعك وبقاي تخلطي حتى دير واحد الفقاعات تبدا يخرجوا هذوك الفقاعات منها باش المايزينا طيب لنا وما تبقاش البنه المايزينا في فمنا. نحو الكسرونه نبقاو نخلطوا حتى تهدى شويه الكريمه تاعنا. نحطوا طرشوم شمخ تحت الكسرونه باش تيمصلنا هذاك الطرشوم شمخ يمصلنا هذيك سخانه تكون الزايده. نخلوها تهدى شويه. نحطوا عليها مغرف تاع الزبده. هنا المغرف تاع الزبده ما بانتليش في الصوره، كنت حسبته راه يصور وهو كان طافي. خلطتها مليح مع هذيك المغرف تاع الزبده، ومن بعد غطيتها بفيلم المونتاغ ولا فيلم بابي فيلم غذائي. حطيتها اون كونتاكت على الكريمه. وإلا كان عندك ساشي نقي ايضا تقدري ديري ساشي نقي ما يهمش، المهم يكون شفاف هكا ما يكونش بالالوان. غطيها مليح. هبطي الساشي ديريكت عليها. خلي الساشي ولا خلي البابي فيلم هذاك يحكم سطح الكريمه تاعنا باش ما يديرش هذاك الميديتي فيها ولا ذاك القطرات تاع الماء وتفسد لنا الكريمه. نغطوها مليح بالطريقه هذه، نخلوها حتى تبرد باش نحطوها داخل الثلاجه، وما نحطوهاش الفوق في الكونجيلاتور، نحطوها لتحت عادي في الثلاجه عادي. هنا نروح مباشرة لطريقة العجين ولا طريقة تعجين الصابلي والمقادير تبعها. حطيت 125 غرام تاع الزبدة، حطيت 125 غرام تاع سكر كلاصي، 125 مليلتر تاع الزيت، 2 مغارف كبار تاع الكاكاو. حبيتي ما ديريش الكاكاو نحيه عادي، حبه بيض كاملة، رشة تاع الملح ومغرف لافاني ولا عطر الكراميل هنا كما تحبي. نخلطوا الكل جيدا بالباتور. لاحظوا الطريقه اللي نخلط بها. وبغيتي تخدمي بيدك عادي ايضا خلطيه بيدك بصح شويه باليد تشد على الباتور ولا البيترا. ولكن لو كنتي مبتدئه وما كانش عندك عادي خدمي بيدك، ما حتى حاجه ما تشدك. لازم لك ديري في بالك من الخدمه تاع يدك توصلي ان شاء الله للحاجه اللي راكي بغيتها. الله يوفق الجميع. نخلطها مليح حتى تولي عندي المكونات على شكل كريمي.
نروح نجيب نص كيس تاع الخميرة، خميرة الحلويات. وزن الكيس 10 غرام، يعني احنا نديرو 5 غرام تاع خميرة الحلويات. 5 غرام خميرة الحلويات. جبت الفريلة تاعي هنا كانت مغربلة، حطيتها في الرغد شوية الأول. البنات دائما نغربلوا الفرينة باش تتهوى وتجيكم لاباط تاعكم خفيفة. نلم الخليط تاعنا بالفرينة بالعقل، ونبقى نضيف الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينة متماسكة وطرية في نفس الوقت، ونخلو بعدها العجينة حتى تريح شوية باش نبداو ان نحطوها في ليمول. تحبي تحطيها في الثلاجة شوية ترتاح، ومن بعد حطي في ليمول. هنا جاني الكاكاو شوية ناقص، هيا ضفت شوية تاع الكاكاو. لميت هنا ديك العجينة تاعها حتى تصير عندي العجينة متماسكة وطرية. نبقى غير نضيف الفرينة حتى نتحصلوا على هذيك العجينة اللي رانا نحوسوا عليها، يعني تكون متماسكة كما قلت لكم وطرية في نفس الوقت. شوفوا هنا كنت درت كامل هذوك ليمون انا اللي كانوا عندي تقريبا 30 حبه ولا ما باليش شحال. ومن بعد شويه العجين اللي قاعد لي درته في الثلاجه خليته انا نريحه وهو يريح في نفس الوقت. ومن بعد رجعت ليها كملتها. شوفوا كيفاش نحط انايا في المول العجينه. المول تاعك هذاك مش تروح تطبعي العجينه وتحطيها فيه، لا جيبي شويه العجين حطيه داخل المول ومشيه غير بالاصبع الكبير تاعك، غير هكا غير بالاصبع تاعك حتى تتحصلي كامل. تتحصلي على الحبه تاعك تكون زينه وتدي الشكل تاع المول. شوفوا كيف هنا العجينه تبان لكم تتفتت، لا ماهيش يابسه، راهي فكانت في الثلاجه راهي بارده. كي نبقى نخدم فيها بيدي ترجع تطرى شويه. وما هبطت لي لا في الكوشه لا والو، ما هبطت ليش في الفوره. طريقه الطهي البنات، تسخني الفور على 180 درجة، اشعلي عليها من التحت ومن الفوق. نقصي الفور كما قلت لكم من 180 درجة حتى كي يسخن، نقصي له شوية يولي 160 درجة. ومن بعد حطي الليمون تاعك داخل الفور، خليهم يطيبوا بالعقل. وإلا شفتيها حمارت لك من الفوق ومن التحت مازالت، طفي الفوق وخلي لتحت. وإلا كان يطيب كامل كيف يعني يطيب لك مرة واحدة، غتسيبها حمارت من الأطراف نحيها. نحو هذاك الاطراف وذاك الزائد اللي جاي في خارج من المول غير بيدي ولا غير بالاصبع تاعي. شوفوا البنات، هنا انا كان عندي ذاك شويه العجين اللي تزايد لي، حطيت في ذو ليمون صغار باش نديرهم للاطفال صراحه، نعطيهم لها مع لا كوموند تاعها لوليداتها ولا. البنات هنا شوفوا تبان لكم جاست صغيرة، ولكن عندها مكانة، عندها أهمية. كيش تدي الزبونة تدي لها كوموند تاعها وانت تعطي لها مثلا كي من هكا حاجة تاع لوليداتها صغيرة، تتفكريها مثلا بحاجة كي من هكا، هي انت
تشوفيها ما هي والو، بصح هي بالنسبه ليها ماشي تفرح بها صراحه. انا اني مجربتها يفرحوا بها وتولي عندك مكانه خاصه في قلوبهم. هنا كنت كملت كامل ديك العجينه، وبعد ما درتها كامل في ليمون جبت فرشيطه ولا كيردو ثقبي دي ثقوب في هذاك المول في ديك العجينه، حتى هذوك الصغار وديري لهم. هنا رحت جبت ديك الكريمه اللي كانت بردت، فتتها هكا بالسباتيل. شوفوا انا راهي عندي شده روحها. هنا نجيب نحط لها زوج مغارف تاع الكريمه. كريمه كانت عندي واجده. انتي الا كانت عندك الكريمه كريمه الزبده او كريم وباغ كانت كاينه عندك حطيها، ما كانت كاينه عندك ضاعفي المقادير تاع الشونتي. كيما انا حطيت دروك غير زوج مغارف تاع شونتي، وحطيت زوج مغارف كبار تاع كريمه الزبده. انتي ما كانت عندك كريمه الزبده حطي كاس تاع تاع كريم شانتي، ونص كاس تاع الماء يكون بارد، والنكهة الكراميل ولا الفاني كما بغيتي انتي، هذاك الشيء يرجع لك. انا هنا حطيت زوج مغارف تاع كريمة الزبدة، وحطيت زوج مغارف كبار يعني معمرين مليح تاع كريمة الزبدة، وحطيت 3 مغارف تاع الشونتي وربع كاس تاع الماء. خلطتهم جيدا حتى طلعت لي ديك الشونتي وخففت عندي الكريمة. جبت هنا هذوك لي طرطولات، حطيت فيهم شوكولاتة الطلي، اي نوعيه كانت كاينه عندك. حطي لهم في الاول الكريم عفوا شوكولاته الطلي، اي نكهه تبغيها ولا اي حاجه اي نوعيه تبغيها. تحبي ديري في بلاصه الشوكولاته ديري فوغاج، ديري فوغاج ايضا بالفوغاج تجي ما شاء الله، تجي بنا ولا اروع. المره الجايه ان شاء الله نخدمها لكم بالفوغاج. شوفوا كيف هنا حطيت فيهم الكريمه. جيبي البوش تاعك عمريه بالكريمه، ديري داك بوش عدوي، ديري اللي مسنن شويه يجو ذوك السنان اللي فيه يجي باين باش تخرج لك على شكل ورده. شوفوا ذوك الصغار اللي قلت لكم عليهم ندير لهم غير شويه تاع الكريمه. البنات كما قلت لكم هنايا في الاول الفيديو قلت لكم شحال نحسبوها للحبه، واذا كانت موسميه ولا كانت فيها فاكهه سبيسيال. هنا البنات حبيتي تخدميها فارغة وتديريها في العلب وتبيعيها دائما، السلعة اللي تشريها وتقسميها على 3 دراهم تاعها تاع السلعة اللي شريتيهم، مثلا السعر تاع السلعة اللي شريتيه اضربيه في 3 ومن بعد رجعي قسميه على 3 تعرفي شحال تجيك للحبة. الا كنتي راح تخدميهم هكذا بالكريمه ايضا جملي كامل السعر تاعك تاع الدوزان اللي شريتيه وضربي فيه 3 ومن بعد قسميه على 3. ثالث حاجة هنا قلت لكم الفاكهة الموسمية. معناتها الفاكهة الموسمية دايما تكون عندنا شوية هابطة في السوق، ما تكونش كيما احنا نقولوا غالية. مثلا كنتي الصيف تروحي تشري برتقال اكيد راح يجيك غالي، ولا تشينات تجيك غالية. عند كاين العنب ندير عنب ونحسبها ب6000 للحبة. قلت لكم اقتصاديه تجيكم 6000 للحبه. شوفوا الديكور تاعها كان سامبل، ما كنتش مكثرت لها بزاف. هذاك العنب درت له غير شويه تاع الناباج. كما قلت لكم البنات ديروا شويه تاع الناباج برك. حبيتوا ديروا ليه الروم تاع الفراز، تحبوا ما ديروش خلوه هكذاك. انا ذاك العنب نقيته وصلته، حطيت عليه قطرات من الخل، غسلته مليح خليته حتى قطر وعاودت نشفته بالبابي طوشون. ايضا حطيت عليه شويه تاع الناباج، خليته يتشرب شويه ناباج، ما نحيتوش فمفم.
باش يبقى لي هذيك اللمعه تاع الناباج على الفاكهه تاعنا. وايا كان نوعيه الفواكه حطوا لها الناباج، سواء كانت ايجاز ولا تفاح ولا كيوي ولا اي نوعيه تاع فاكهه حطوا لها الناباج. الناباج يعتبر ماده حافظه وما يخليش الفاكهه تاعنا تفسد. نقسم معكم حبه، شوفوا هنا الطريقه كيفاش قسمت بسهوله طريه هشيشه. وصورته كي تكون بارده تبرد على القلب في هذا الصيف. بسم الله ما شاء الله، شهيدكم ان شاء الله في الجنه. جربوها ابناء حبابتي ما تنسوش. نقول لكم شكرا جزيلا لكم لتتبعكم الفيديو، وشكرا جزيلا لمتابعيني الاعزاء. خوتي خواتاتي ما تنسوش اشتراك في القناة، اللي شاف قناتي اول مرة اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم الجديد، ومشاركة او بارتاج وجمل الفيديو فضلا وليس امرا. شكرا جزيلا لكم، الى اللقاء.